انتهينا من صيانة الغسالة وتثبيت قوائمها الأربع وعملية القفل أيضا على القوائم اللي فيها رخاوة. أيضا توجهنا لصيانة الفيش الكهربائي. لو تلاحظوا اللي يغذي الغسالة من النوع اللي مو الأوروبي الحديث، من النوع هذا، بحيث الباور موجود له 2 قوائم والثالث فلقران. في هذا السلايد هذا يبغى له بريزة خاصة، برايزنا هذه ما توصل قران، فبالتالي هذه الغسالة لو اشتغلت وصار فيها تسريب كهربائي في الجسم الخارجي من أي عنصر من عناصرها أو الماطور حقها لا قدر الله تلف، فبالتالي جسم هذه الغسالة راح يكون فيه كهرب. المستخدمين ربة البيت أو الخادمة أو البنات لما يجوا يدانوا الغسالة راح يكونوا في عرضة الصعق الكهربائي لا قدر الله. وإيش الحل الأمثل كحماية لهم؟ يكون يتبدل هذا القابس بقابس من النوع هذا، راح نراويكم بعد التركيب بحيث يكون القران موجود. وأيضا السوكت هذه حبذا هي من النوع المتعدد، ونصحت إخواني مرارا وتكرارا نجيبوا مثل هذا السوكت اللي حاشرة، وأيضا مو عليها بطاقة تزوير اللي بس عشان يطوف من المواصفات والمقاييس، مجرد تشيل بطاقة يبين هذا الشكل. هذا معناتها في غش تجاري. في تم الانتهاء من تركيب القابس في المقبس الجديد زي ما انتم شايفين، وفيه أرضي، والغسالة الحمد لله سليمة، هذه شغالة بمايها وأمورها وتثبيتها سليمة. ونصحنا صاحب البيت وش الإجراءات اللي يتبعها لو الملابس زيادة يخفف عليها من كمية الملابس. أيضا يقرأ الكتالوج حتى يحدد كمية الملابس اللي المفروض يستخدمها في البرنامج. أيضا الملابس مع الدوران ياخذوا اتجاه معين واحد، يعرفوا خواتنا وأمهاتنا وربات البيوت الله يحفظهم خواتنا، إن تقوم إذا سمعت الغسالة تزيح أو تطلع صوت أبنورمال تفتح الغسالة، توقفها وتفتح الباب وتعيد عملية ترتيب الملابس داخل الدرام. الآن القفل هذا الموديل ما يسمح بفتح الباب مداتي تشتغل، ولا كان شرحت لكم. فالملابس بدل ما هي تكون في جانب واحد مرتفعة تنزلها وتساويها الأماكن اللي نازلة مرتفعة نازلة كلها تخليها في مستوى واحد، يعني توزع الملابس بحيث إذا دارت الدوران الطرد المركزي السريع اللي هي مرتاحة ومتوازنة، خصوصا مع الماء تصير الملابس ثقيلة زي ما انتم عارفين، خصوصا لما تكون بطانية أو ملابس ثقيلة أو شيء، فأكيد إنها بتزيح لما يكون فيها عدم توازن في توزيع القطع في داخل الدرام. بالتوفيق إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في خدمتكم أخوكم علي منصور الطويل، في أمان الله.